السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتي فراشة المنزل والمطبخ. نمضلكم بالصحة والهنا. صحة فطوركم. اليوم جيت نشارك معكم تحلية كنت درتها لوليداتي، قلت نجربها معكم. كما راكم تشوفوا تحلية الطبقات. فلان فيه 3 طبقات، يجي خفيف وبنين بزاف كامل عجبهم. نتمنى انكم تجربوه. نروح نشوفوا الوصفة. المقادير الوصفة بسيطة: 4 مغارف سكر، ملعقتان نشا مايزينا، ونديرو كيس تاع فلون الفانيلا لا اي لون حبيتو. انا درت هكا طبقات، درت فلون فانيلا. حق كما نقولوا ساشي تاع نص ريتله 50 غرام، وندير نصف لتر تاع حليب. نخلط المكونات هكذا باش ما كما نقولوا ما يجونيش لي غريمون في الحليب تاعي هكذا، ونحطه فوق النار ونقعد نحرك حتى نشوفه خضر هكذا. واللي ما حبش يدير يعني الفلون، انا حبيت ندير فلون باش يعطيني الكو تاع لافانيولا، تقدري ديريه غير منكه فقط، يعني هذه حاجه اختياريه. كما راكم تشوفوا جبت ان بلا هكا صغير. كاين شتي هذوك اللي ينباعوا، كاين تاع لا تارت، واحد كبير واحد صغير، هذا اللي صغير فيهم، هما يجيو زوج. درت هنايا الطبقه الاولى تاع الفلون فانيلا، كريمه الفانيلا. قلت لكم اللي ما يحبش يستعمل الفلون تقدري ديري غير منكه تاع الفانيلا فقط، ليكستري دو فاني، هذا ما كان، يعني هذه حاجه اختياريه. انا حبيت نكههم باكياس تاع الفلون. ونغطيو كي درنا في البلان، نغطي بابي فيلم، نغطي هكا الطبقه باش ما يديرليش القشره في الوجه، فقط باش ما يجيش كما نقولوا حنايا يابس هكذا من الفوق. نغطيه ونخليه يبرد، نحطه في الثلاجه، ولا كنتي مازلتي تقدري تخليه برا هكذا. ما بيد ماني جات ماشي لازم يولي بارد بزاف، يعني جات ما يشد روحه. ونروح نوجد الطبقه الثانيه، نفس الشيء اللي درناه في الطبقه الاولى: 4 مغارف سكر، ملعقتان مايزينا. وهنا انايا نكهت بفلون الفراوله، كيس واحد فقط، يعني نوعيه الفلون اختياريه اللي مضريه تجربيه ويعجبك، مع نصف لتر تاع حليب دائما. راكم عارفين دائما يحبوا الدراري الفلون مع الليل، وقلت نغير شويه نبدل. هذه الطبقه الثانيه هكذا حطيتها فوق الطبقه الاولى، كما راكم تشوفوا شدت روحها. ودرك نفس الشيء اللي درته في الطبقه الاولى، كما راكم تشوفوا نغطي بابي فين ونخليه يبرد ايضا، ونروح نوجد الطبقه الثالثه: 4 مغارف سكر، ملعقتين نشا كما في المراحل اللي فاتوا. نزيد معهم كيس تاع هنا درت شوكولا، ذوق الشوكولا فلون. واللي ما حبش يدير فلون ايضا تقدري ديري كاكاو، ديري ملعقتين كاكاو بني، ولا كان عندك اسود ديري ملعقه واحده. نخلط وندير نصف لتر تاع حليب، نحطه فوق النار حتى يولي تشوفوه داير شغل نبل هكذا، تعرفوا باللي خلاص هكذا كما راكم تشوفوا باللي خلاص راهو بيان. انا هنايا زدت هنا اختياري، زدت قطع شوكولاته الذوق اللي حبيتيهم، زدتهم باش يعطيني نكهه شوكولاته يجي بنين، يعني باش نزيدو كما نقولوا في البنه في الذوق. نفس الشيء ندير هنايا الطبقه الثالثه درتها. هنا جاوني المقادير في هذا البلا جاتني يعني قيس قيس قيس، جات حدو قدو هكذا. بهذه الطريقه نزغد شويه البلا تاعي باش يمشي في الاطراف هكذا. وكي يكون بلا تاع الدجاج هكذا يعاونني باش يهبط الفلون كي نحب نقلبو يعني بسهوله. كما راكم تشوفوا الطبقه تاعهم يبانوا راهم شادين روحهم. نخليه يبرد ونجيب ان بلا كبير هكذا، كما راكم تشوفوا جمد اللي نقلبوه خليوه يبرد بيان. كل ما يكون بارد يكون بنين. هاو هبط بسهوله بيفيه هبط هكذا. راكم تشوفوا الطبقات
يعني انا هنا الفوق حبيت نزينو بجوز الهند نوات كوكو. اللي حب يدير يعني جوز هكا بشوكولا ولا يعني اختياري، كل واحد كيف حب يزينو. انا حبيت نعطيلو هذا المنظر تاع بنوا. انا اصلا حنا كامل نحبوا جوز الهند نوات كوكو، يعني بزاف نحب نزين بها. كاين اللي ما يحبهاش يقدر يزين بخطوط الشوكولا ولا تاع الفراز ولا كيما تحبوا. نروح نقسمه معكم وتشوفوه كيف خرج. راكم تشوفوا الالوان شحال خرجوا كامل عجبهم لي كولور تاعو، خرج شبان وكلاوه. نتمنى انكم تجربوه ان شاء الله. نروح نقسم معكم شوفوا الداخل كيف قاعد يبان ونذوقوه معكم كان بزاف بنين، وان شاء الله تجربوه. صحة رمضانكم، نتلاقاو في وصفة اخرى ان شاء الله.